واش علاش؟ لان marché noir، اش تسمى marché noir؟ راه يعاقب عليه القانون في اي دولة يعاقب عليه القانون. لان علاش؟ ما خديتيش الفلوس انت من le circuit officiel، le circuit bancaire، يعني واحد الاموال لا تخضع للرقابه، لا منين جاية ولا فين غادية ولا فين غاديه. وعطاتني واحد الرقم، قال لك 91 مليار دولار، قال لك le flux اللي كيتمشى في اللي كي circuler في ال square. واخا، هذوك الفلوس ديال ال square، هذاك الدولار ولا الاورو، شنو كيديروا به؟ كدوي على الملاير، خليني من السفر وكذا، من هادو فين غاديين؟ هادو القمر. اش كيديروا بها؟ normalement كيستوردوا بها. ملي كدوي على الملاير، انت مثلا مواطن جزائري يا سي دريس، غتشري يا سيدي 2 مليون دولار، شنو غدير بها؟ غتخزنها؟ خاصك تروجها. وباش غادي تروج؟ اش غتروج؟ غت importer بها، غت importer. الا كانوا les importations totales ديالهم ديال العام كامل ما بين 45 50 مليار دولار. خويا سمير، في اخبارك بان الدولة الجزائرية بامكانها ان تدي كاع الجزائريين المتواجدين خارج الجزائر للسياحة الى الحبس، بما فيهم اللي مشاو للحج، حتى اللي في الحج، اللي دخل ديال الحبس تحسب له. انت مشيت قعدت شهر في الحج عمره، باش صرفت؟ اثبت بلا. فعلا، الا كان الحجم ديال الواردات ديال بلادك، كاع الشركات بما فيهم الدولة اللي كيستوردوا، لان ملي كنقولوا واردات الدولة راه ما كنقولش ماشي الدولة اللي كتشري، بنادم خصو يخدم شوية عقلو، راه الواردات اللي دات من الدولة من الجزائر 50 مليار دولار، ما يمكنش تكون 100% كلها من ال square، مستحيل هذه. عاوتاني اش كاينين des multinationales اللي عندهم des règles d'éthique اللي ما يمكنش انهم غادي يشري لك من ال marché noir. يعني نقدروا نقولوا واحد 70% circuit officiel، واحد 30% square. 30% من 50 مليار شحال هذيك؟ نقولوا 13 14 مليار. حيده من 91 مليار، شحال بقات ليك؟ تبقى حنا الا قلنا 60 مليار راه شي chiffre كبير normal. 77 مليار كلها داوها الجزائري لتونس، كلها داوها الجزائري لتونس. هو قال لك تونس تونس. اقتصاد. شو الارقام عندهم كيفاش دايرين اصاحبي؟ شو الارقام كيفاش دايرة اصاحبي؟ بحال الرئيس ديالهم اللي تيقول لك حنا قصرنا 3 المليار، c'est même pas 10% de nos recettes، يعني les recettes ديال 30 مليار. c'est ça، وهذه la moyenne. يعني يا انت كتكذب يا الجريدة الرسمية اللي فيها la loi de finances ديالك كيكذب. انت la loi de finances هي قدامي، تقريبا prévoit واحد 66 مليار دولار على حسب le taux de change، 66 مليار دولار، وتبون قال لك 30 مليار دولار.